شوف، انا والله المشروع يعني اللي كان يعني تكون لي امكانيات نقدر نديرو هو المشروع الفلاحي. اول حاجه بلادنا. بلادنا، ثاني حاجه نحو ديك التبعيه للخارج، ولي عندنا اكتفاء ذاتي، نعاونوا في الامور كيما هذو. وانا خدمت من قبل الفلاحه، سمع على هذا الشيء، نحب الميدان هذا. صح اليوم لازم لك امكانيات كبيره، لازم لك ارض، دوله يعني تعطيك ارض، لازم لك كما يقولوا الماء، لازم لك اشياء كثيره باش تقدر يعني كما يقولوا زيد حاجه، دراهم الفلاح فيهم البركه، فيهم البركه على كل الاموال واحده اخرى. علاش؟ الفلاح كي يزرع القمح الطير ياكل، الحيوان ياكل، كل واحد يستفاد معاه، فهمت كيف؟ على هذه ربي مطيح له البركه في الاموال تاعو. انا شوف، انا الشباب نقول لهم يعني في الحق اللي راه في الميدان العلمي يعني او يقرا، يكمل قرايته، لازم يقرا، لازم sinon هي نعم c'est normal، الطب، الصناعه، هذه الاشياء هذو. والثاني يعني حتى يعني يقدروا يعني يشوفوا جماعه هكذا والدوله يعني تعاونهم ويعطوهم اراضي ويقدروا يستصلحوا اراضي ويخدموا الفلاحه. يعني حاجه مليحه، قلت لك حاجه مليحه، والاموال تاعها ربي مبارك فيهم، مبارك فيها، وكل شاب كيفاش يخمم.